الناس ديالنا تزاد شبت انا ما تبان كل شيء هذا الدين كل الايام ذراعا بذراع لا نستقيل يا رسول الله من الناس انا الفرس والروم الناس ومن يعني انا ما ماشي ذنوبني هكا يدي حزب ديننا هو كان يبغي الحاجه ينهى ونزمير انا نجد حاجه ينهى انو الحاجه ونقرا الحاجه ينهى انا نشوف حاجه تداوي يعني الدليل مشطوح بارافور عين يبغي الاسلام مش قانتي لو توب النيفو ولاش فاش نجيو اديك من بعد وكان الدليل اللي توكمل اديش كاع ربي الانبياء الرسل الانبياء ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم ربي القران اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا الناس الساقي كثير الدين نول اتن شجعوا يعني قالوا اتن الاسلام يتوختم ولاش ولا ديال سن من بعد نفياكي ولاش الدين ادي سن من بعد يعطيك الصحة شيخ عبد الرحمن السؤال ويسين اللي قدام لكم واحد من الجزء إنك هل هلا يسقسي هل عندك نعرف فرق ديري تكوين نا إلا وين توقف الديس نا وين توقف النار نا إلا المعنى النظامي الزمني ولا كيا حتى كما تحت الشيخ عبد الرحمن غير السياسي ثلاث الشرعية إلا شرعوا من قبلنا شكال ديال شرعوا من قبلنا حتى شرعية اللي هما من الزوار ثم تنسلم معنى شكال ديال اللي هما من الزوار فارومي فمصرانيت لا ذا مسيحي ذاك نتقارن لا توديت لا حتى الشرائع نظن ونشفى لنا ولا تولد دارنا ولاش أي باين تولد أنا هل الفرق انفر وجي غي زوارنا وجي غي سينا كذورا ولو تنحارب فهمني سكه عطات الحوال نتل هل انفر غادي نسل يحرم وإلا قرا نار إلا يكرا تغوسيوي وإلا قرا يتغوسيو النظام هكاكيا ماذا بك في تفات هذه بكنا الامور ديالنا بارك الله فيك الحاج ترى نتقابل المسلم ما نولي نبي وشبيح نولي شويه تبانتا لا شويه تبيعنا شويه يخدم شو يتجا تنزلوا ثم نروح يوم المسلم قال الامام النووي يدي شرح الحد ديالنا كثره يشرح لنا دا اين اغلاقنا في التبع ان دوله قاره يقام المسلمين الأربعين غير المجموع دي شرح الاحاديث النوويه يعني شرح الاحاديث الامام مسلم عندي يشرحوا بالاحاديث إيقاف بالطريق والمراد بالشبر والذراع وجحر الضرب التمثيل بشدة والموافقة في المعاصي والمخالفات. أنا شو دينا؟ يبينا نعرف بلي أتبع دين أندم فيوش دي قارب وتبع مانا سين الأمور تنزل لنادي المعاصي شنو؟ أين يحرم ربي سبحانه مثلا نديك مثال المسيحيين أولا نفي القرآن سيدنا عيسى عليه السلام إليه وخيس تسوانا بني شرع بكذا والقرن شرع بني دي زمن سيدنا عيسى يجوز أثن تسوى ضوال دي زمن أكيد يفضل أتحرسن الدين سن ولكن ربي سبحانه حرم الخمر يعني شرب بحرمه ذي الأمم إلا عمر يدينا ودي حاجة يعني الهان تون تجد أن تنزل خطر المعصية ما تبعطنا الدنيا حمتي تقارن وسنين إيه وجا جديد هذا من سيدنا عيسى هذا النسو أثن تصوري يوم المعصية في سنة مثلا شرع امور يعني دي حرم ربي تشرب مكسوم وحلوف ربي سبحانه يحرمي تاع كل الامم ودايور تجي وكذا لنا كاين الا قصرت الدم لا بيبل وكنا سوالا اصلا مازال كاع طرف عند ربي سبحانه الناس سيدنا موسى الناس وتنالا ما اكسوم جيرف الناس ومن مسه فقد مس نجاسه الناس ولا في نال اثني نال حاجه انسان إذا مش كان القرآن يقول لنا حرام إذا المسيحيين يدفن من بعد من لا وجيز الحرام والحلال يعني هو يبدل أنا الحرام الحلال أحلوا الحرام فكين كوني ما أنت بعد اللي وجه ما نسوا هذاك أن مقسوم النظام أخطر ربي يحرميه إذا يحرميه القرآن الكريم يحرميه قبل في القرآن الكريم ذا الدلالي يدي حد الدين تبع أخطر يبدل الدين أما ذاك اللي وجه سيدنا عيسى مثلا عليه السلام يعني ودينا وختلنا الختان هو الجن ختلنا وتوالي مسيحيين وختلنا وكذلك شو شيء سيدنا عيسى يخفف
في الامه ولكن كتروح على الوضع لي جويف السفر اليهود اختلل هكا دونك تاكي لنا الدين دينا مزوارو قبل توفدل إلا إذا إلا اللي كان اللي طرف بقى سنين اللي طرف هذه قيمة دي لابي بجوز كابريزا إذا أين يحرم ربي المتابعة يحرم ربي أين مقارنة مدمنة خاصة من هذه الكبائر يكاكا الربا القرآن الكريم يحرمي هذا كل الأمم ماشي كان مزورين أصوح عليه وزايد فيني ولا قال يوزايد بورتون جالس يوز لقات نخدم إذا نتبع أين ربي سبحانه وحرمي في الآيات الأدلة القاطعة واش يسن خاطر وقع فنتبع أين كني يدينا ندير وش وتبع وقيت الجهات الجوتية الحاجة وستين أي واش ما يمين العيد يفتح الخصوصية وقل الدين أما الدين مثلا باك مثلا وقيت باكاكي العيد المسيحيين مثلا الشعب كاكاكي وقيت العيد بوداية يعني لا يوجد خصوص ثاني الخصوصية ماشي الأعياد الأبيقاتية العالمية ماشي على العيد ثاني الخصوص وقل الدين ودي عرفت مثلا أكيد اسمي حال المدينة المنورة إلى العيد يكسعان العلاقة يشد الدين ودي جمتك هنا خاطر ودي تصل مريض نوفان تجيسن تصل مريض دنان ولا هذا العيد هذه إذا الناس سنة العيد في سلمان الناس الطفار سنة إذا اليهود والنصارى ذي الحاجة عن الخصوص وقل الدين أما العيد أما الحج من الحلال خاطر من الندب لا يجوز لا يجوز لنا أين يجوز أن أكتب بعض أنوين بصف ما شو يتبع تنز وروز أتصل أمور يتبع زي مقارنة الحضارات السيفيليزاسيون سموسني الشباب قاعد يتسنى إلى قد تبع إذا يا مدي وزايا ما دي مسيحيين ما دي بوذيين دي سموسني نفيوش بحث سنين السوق ليس مثلا نوزاي الناس أدعى وقاعد يتسنى أسلم لن وقاعد يتسنى أنا الدنيا الصحابة الدنيا يقول يعني والصحابة الثلاثة يقولون تعلمت فليش نيوزاي مقارنة ولا العبرية إذا هل فين تعلم يعني تثليث ماشي تعرف في ناس سميتو سلمان الفارسي الغرس يوكنا سنيان فيوش بيه دي الكيرا كنخدم الفرن يخدم ديونا الأخدود مقارنة الخنادق اللي عملت الناس غزوة الخندق الناس كي نخدم ديال الفرن الناس الفكرة يلها المليح تجد تمسني يغدب ويل سيلفورس رغبة ندول لنا رانا عبدن سيمس الناس خدمة ما كان أين دينا سلمان الفارسي للبروجي بويا وندا بويا تمسني ومقارنة ديال الكيرا دي الخطة يعني نمنو الناس تبع سلمان الفارسي الجراف المسلمين إرجعني سلمان ذي منو مقارنة غزوة الأحزاب غزوة الخندق الفيوش كذلك يتبع الفرس والروم ولا الفايدين الرومان اللي يخدموا مقارنة إذريمن يعني وصلنا إذريمن في الدين سلعة ولكن بوين إذريمن هذه مقارنة تدامسة إذا الفيوش يتبع الرومان والفرس ومقارنة تدامسة الاقتصاد يبوي مسنين سن يغال خدم المقارنة درهم الفضة أن الدينار سدهب وانسنا سيناكي سوا شو يعني وانت تعمل دي التجاره ودير السلعه شمن بدي يدير من تقول لا ديال الوقت نديوش به من بعد الصحابه بدنا قارن المسلمين لنا الفرس غران الكتب مقارن في زمانين الفلسفه في زمانين وكل ثاني وكل لنا الرومان غران سوا الشني سوا الحضاره من سلمن يعني تقدم في النرني توقف الدنيا الوكيل قد تبع كمسلم تبي تنزل تبع تدمسا تبع ولا تستفيد خاطر مثلا اما تولي الديمقراطيه ولا الراي الاخر وكل تقدم لنا وقال يعني لنا وقي يجوز بشرع يوكل يونا يتبع النادي وقي عشان تقولوا ربما ولات ليميسيون يعني يوكل وسائل دي تفضل ماشي دين سميني نخدم اثناء ان دقيق ان الودينا أن ديلق يولد يتطور الذهب اليوي وسارة تليسان وسارة في قاعدة شورا الدين دي تمثالنا جي ودي سي دوني بور تو الموند فدي دينا بصاص الإناد الحكمة ضالة الموند أينما وجدها فهو أحق بها أن دايك سمسني أن دايك الحاجة يفعل كتفيد يوي أكيد يوي التسمية نقع نفرق ديال أين لقد أين لقى أن دا يتبع أن دا غنج أنيمال هي ناس كنت نعطيو ذلك
حتى درت كلمة كيت تقصد المسلك في النصراني حتى هو داين شنو فين تصل الحوايج مي خرجوا راه جوز نتاع ورطة جوز الكذب جوز حتى أغضب المقرب غير هو داين جالس تشرعت تقدرهم تتفقنا وفريديس مي من غير هو داين ذاك شنو فهمتي وكيد الحياه مخرج نسن نوزع روايه انا كي صور ديني زيد من العرب كل شيء حل مسكين تفلت المهم ماشي ذوذا وخلاص تلقى محاله دايرين الكتاب ولا ربي ينزل ربي سبحانه وتعالى افوداي الى السؤال اللي تجوزونا يكون مثلا كيسقسي اش كاين السبات وعندك معنى ذاك كاين طفر اش السبات لا السبا يونو ويفعل عند يطلع يوالي الطفر ويذا عندك دانا بارك الله فيك الحاج حقي الزوال اول الند سيكون سنتي مقام لا سوسيتي الناس بلي ابن خلدون افراتي اشو دينا الناس ما يليون يعني مغلوب على عمله يفسي هذه يفسي بيون يسحان القوه اكيد ظاهر انه ما كيفلم اثنين تغاد مغلوبه تغاد ضعاف تغاد تفسي ذي يوتن الامه المقرن جهدا اما الرومان نا امدني ولا الاوروب نا امدني امريكا لا اخاطر تولي مانيس بلي يضعف مليح افاش تاكي افاش يتزنا تموسني كيف تموسني تواصل ضعف عين سلمان يولي تولي تموسني الان ادي فاو كتدياوي تاكي اثنين اصلا يعني نسبه في قلة ولا ربما دنوها ولي النظام عند الولي شاف الدين النظام ونولوا لا دقان ديال تولا الدواء ويشتري خطر تجي تمثل حوايج نطاط يعني الوقت اكيد نشكر الشخص الشيخ عبد الرحمن فينا يستحق النوبه ولا يوم مثلا كان يدير كان تصل السؤالات ندوي سي البغيت انا خاطر السؤالات ديما ان شاء الله نبغي نوجه الشيخ عبد الرحمن وبقاو على خير والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.